السلام عليكم، تحياتي لكل الشرفاء والشريفات داخل الوطن وخارج الوطن، إخوان والأخوات من داخل مدينة ديال رينكون إقليم دير فنيدق الذي تضرر كثيرا بسبب إغلاق معبر ديال الديوانة. كذلك الإخوان والأخوات كنتكلموا على التداعيات السلبية ديال الجائحة ديال كورونا. كذلك كنتكلموا على الأحداث ديال روسيا وأوكرانيا. ملي كنتكلموا على الديوانة كنقولوا أن العديد الآلاف يعني من الشغيلة ديال التهريب المعيشي يعني كانت يعني توفر يعني القوت اليومي ديالها من المعبر ديال الديوانة. أقولها من باب سبت المحتله. وكذلك كنتكلموا الاخوان والاخوات انه منذ اغلاق معبر ديال الديوانه او باب سبته المحتله يعني ما شفناش بديل اقتصادي حقيقي اللي قادر انه يوفر واحد مجموعه ديال الفرص ديال الشغل، يعني ذاك الاعداد الكثيره التي كانت تتوافد على الديوانه واللي كانت كتمشي للمعبر ديال الطراخال. اذا من داخل مدينه ديال ريكون شخصيا يعني انني دائما ماشي كنقول انني مع التهريب المعيشي، ولكن انني لست من الاقلام المأجوره التي كانت يعني تحارب التهريب المعيشي من اجل يعني ارضاء يعني يعني الاجندات الشخصيه ديالها. بالعكس عبد ربي عندما يناقش المواضيع يناقشها في اطار الصالح العام وفي اطار موضوعي، في اطار واقعي، يعني يستحضر المواطن، يستحضر يعني الصالح العام، وكذلك يستحضر النقطه اللي هي جد مهمه وهو الوضعيه الاجتماعيه داخل اقليم المضيق فنيدق او داخل المنطقه ككل. اذا من داخل مدينه ديال ريكون قلنا ان مدينه ديال ريكون تضررت بسبب اغلاق معبر ديال الديوانه، وانه يعني مؤخرا ولينا كنشوفوا واحد مجموعه ديال الشعارات هنا بمدينه ديال ريكون. كنسمعوا لقاءات تشاوريه، كنسمعوا يعني واحد مجموعه ديال الشعارات ديال التنميه، الا انني من داخل مدينه ديال ريكون اقول ان هذه مجرد شعارات. يعني ارض الواقع يعني صراحه يعني هناك ازمه خانقه، هناك بطاله، هناك يعني واحد مجموعه ديال الاختلالات الاجتماعيه، وفي اخر المطاف بغينا ولا كرهنا ليست هناك اي تشاوريه، هناك اقصاء. وكنتكلم هنا حتى على ان عبد ربي النبي عيسى يعني لم يتم يعني التفاعل مع واحد مجموعه ديال المقترحات ديالو، افكار ديالو، كذلك مقترحات. إذا من داخل مدينة ديال ريكون أقول لا وجود للتشاورية إلا في المنابر الإعلامية، وكذلك لا وجود للتشاورية إلا في الاجتماعات الرسمية. وفي أرض الواقع يعني كاين غير التنمية الاستعراضية، التنمية الواجهاتية. وكنقول أن التنمية الاستعراضية يعني حاربتها منذ دخول يعني عمالة مضيق فنيدق يعني في السنة الأولى ديالها، ملي جات يعني بداك الهيكلة ديال الكورنيش والزليج يعني والإنارة والغازو، يعني واحد مجموعه ديال الامور. كانت عندي واحد الفكره، وكانت عندي اراء، وكانت عندي واحد مجموعه ديال المقترحات. صراحه تمت المحاربه ديالها وبقيت متشبت بها، ولكن اللي تبين وهو انه من الناحيه الاجتماعيه صراحه هذه المنطقه كتعاني، وانها التنميه هذه تنميه فاشله، تنميه استعراضيه، تنميه واجهاتيه. وخير دليل الاخوان والاخوات من الناحيه الاجتماعيه بطاله كبيره من داخل مدينه ديال ريكون. ناكد للاخوان والاخوات ان هنا يعني بمدينه ديال ريكون عبد ربي سيقولها ويتحمل المسؤوليه. لن يضيف يعني اي مسؤول داخل هذا الاقليم او داخل هذه المدينه اي اضافه لمدينه ديال ريكون. علاش؟ لان اصلا ما عندهمش استراتيجيه، ما عندهمش رؤيه، ما عندهمش يعني مقاربه تشاركيه. لانهم ملي كيتكلموا على التشاوريه كنتكلموا على المقاربه يعني التشاركي، يعني اشراك الجميع يعني في واحد مجموعه ديال الاجتماعات. لاننا ملي كنتكلموا على التشاركيه يعني انا
كابن ديال المدينه ديال رينكون، يعني من ابناء مدينه ديال رينكون، فاعل جمعوي منذ سنه 1997، فاعل سياسي، مرشح برلماني سابق عن دائره مضيق فنيدق. يعني انني يعني اي نشاط داخل يعني مؤسسات ديال الاقليم ولا ديال المدينه، يعني المفروض انني نكون حاضر بالفكره بالموقف بالراي، ولكن يتم الاقصاء. علاش؟ لانني لا اطبل، لانني لا انافق، لانني الاخوه والاخوات يعني عندي يعني استقلاليه في الاقتراح بعيدا على اي اجنده شخصيه، وكذلك لا تحركني البرغماتيه او المصلحاتيه. من داخل المدينه ديال ريكون الاخوان والاخوات اللي ناكد، وهو انه ملي كنقولوا ان هذه التنميه هذه تنميه فاشله، لا نقولها لاننا يعني حاقدون على مسؤول، لا حاقدون على شخص، ولا حاقدون على مؤسسه. عبد ربي ليست لدي اي عداوه مع اي مسؤول او شخص يعني داخل يعني البلاد، وانما صراعي هو صراع سياسي، هو صراع ديال الافكار، صراع ديال البرامج، صراع ديال القناعات. ولكن اللي وقع وهو انهم استغلوا هذا الصراع من اجل انهم لتصفيته في اطار يعني حتى الطرد يعني من العمل. ومع ذلك شخصيا اعتبر انني ابن مدينه ديال رينكون سنه 1980، وقلت ان المسؤول لن يقدم اي اضافه، لان فاقد الشيء لا يعطيه. والاضافه الحقيقيه للمدينه ديال رينكون هما جوج ديال الحوايج. انا ولد رينكون وعايش هنا ومربي هنا يعني وغادي نموت هنايا. جوج ديال الناس اللي يعني جوج الحاجات اللي كيقدموا اضافه كبيره للمدينه ديال رينكون. خلي لي الاجتماعات والخوى الخاوي والشعارات وحقا نيوز ما عرفش ني كتبت و24 وما عرفش ني والرواج. كنهضروا حنا على الواقع. الواقع وهو ان هذا البحر هذا هو اللي كيخلق، يعني هو اللي كيخلق التنميه الحقيقيه. ملي كنتكلموا على التنميه الحقيقيه كنقولوا ان هذا البحر هذا، كنتكلموا على قريه ديال الصيادين، كنتكلموا على الميناء، كنتكلموا كذلك على السياحه الموسميه. لان مدينه ديال رينكون قبل يعني قبل يعني كالرواج، قبل ما تجي العماله، كانت كتعيش 3 شهور ديال الصيف. يعني حنا الصيف كان عندنا هنا في مدينه ديال رينكون، يعني كنتكلموا على يوليوس، وكنتكلموا على غش، وكنتكلموا حتى على يونيو، كنتكلموا على شهر 6 و7 و8، وكندخلوا حتى في 9. يعني كنلقاو 90 يوم ديال الحركه التجاريه، 90 يوم ديال الصيف هنا في مدينه ديال رينكون. واللي كيكذبني يقولها. يعني الناس اللي كنتكلم معاهم يعني من الاواخر ديال الثمانينات يعني حتى الاواخر ديال التسعينات، كيفاش كانت مدينه ديال رينكون. يعني ملي كنشوفوا شي مدينه كنتكلموا على ان ذاك المدينه يعني مثلا نتكلموا على شفشاون، نتكلموا على مراكش، نتكلموا مثلا على اكادير، نتكلموا حتى على مدينه ديال مارتي المقارنه مع مدينه ديال رينكون. صراحه مدينه ديال رينكون يعني ميته اقتصاديا، يعني كتعيش يعني واحد الموت، يعني الموت البطيء بسبب المسؤولين الفاشلين. وقلت ان التنميه الحقيقيه اللي كيخلقها هو البحر. ملي كيعطي الحوت للمرسى وكيجي يعني المنتوج السمكي كيحرك ذاك البحاره، وذاك البحاره يعني كيطلعوا الحوت. كاين اللي كيديه لحي البوغاز، كاين اللي كيديه الاستقلال، كاين اللي كيديه للسكه، كل واحد شي من حومه. يعني الاحياء عامره بالبحاره، والبحاره يعني كيمثلوا واحد الشريحه كبيره من مدينه ديال رينكون، لانها كانت مسميه قريه ديال الصيادين، كانت مسميه البويبلو دي لوس بيسكادوريس. يعني انها يعني ملي كتدخل في الداخله ديال رينكون كتلقى المخاطف. يعني كنتكلموا على المخاطف ديال البحر اللي هما الشعار ديال البحر. حاليا ملي كتدخل المدينه ديال رينكون ما كاينش شي حاجه اللي عندها ان مدينه ديال البحر، مدينه بحريه، مدينه ساحليه. كتلقى النخل لا علاقه بمدينه ديال رينكون. النخل خصهم يكونوا في مراكش، يكونوا في مدن يعني اللي عندها مناخ اللي هو يعني حر شويه. هاد الناس اللي جاو داروا هيكل المدينه ديال رينكون داروها بطريقه عشوائيه، جابوا الزلج الصفار، جابوا شي امور يعني شي بيتون ارمي لا علاقه حاليا كامل تحفر. اذا من داخل المدينه ديال رينكون ملي كنقولوا ان البحر يعني هو اللي كيقدم اضافه كبيره للمدينه ديال رينكون، نقولها عن تجربه. البحر ملي كيجيب الرزق كينعكس على المدينه. هذه اولا. يعني كنتكلموا على مدار العام. ملي كنتكلموا على مدار العام يعني في الميناء كان السمك العابر تم المحاربه ديالو. حاليا الميناء الغالبيه ديال البراكوس خرجوا من المرسى ما بقى فيها والو.
المرسى يعني تما شي بريكوس هكا. انايا كنت كندخل يوميا للمرسى، كان ندوز الوقت تما يعني، ولكن دابا ما بقيتش كندخل لان تما الروايات الخوف، وحتى يعني ما بقاوش حتى البراكوس، وكل شيء كيعاني من السمك ديال النيغرو اللي كيقطع الشباك، والبحريه كاملين كيتشكاو، والغالبيه كيقول لك الحول والو. انا كنهضر معكم واخا طالب جامعي وعندي اجازه في ادب عربي تخصص لسانيات، وكذلك البحث ديالي في موضوعات او تيمه الموت في شعر بدر شاكر السياب، الا انني الاخوان والاخوات انا ابن المنطقه وابن مدينه ديال رينكون، وخلق هنا مع الموجه، ويعني ويوميا يعني كنجي للبحر، وفي الصيف يعني يوميا كنبحر، يعني انني يعني من الناس يعني اللي عندهم يعني علاقه كبيره مع البحر. يعني انا الا ما جيتش البحر ما كنرتاحش، وفي الصيف واخا دير لي الخدمه كما درتي كنجي للبحر. يعني عندي الاولويه ديالي في الصيف وهو انني نبحر، لان في اخر المطاف كنعتبر ان ذاك الراحه النفسيه اللي كنلقاها في البحر، خاصه ملي كنبحر ما كنلقاها حتى في شي حاجه. في اخر المطاف الانسان كيقلب على الراحه ديالو. يعني ما يمكنش ان الانسان يعني عندك مثلا بحر في البلاد وما غتبحرش، اذا فيك المشكل. اذا من داخل المدينه ديال ريكون ملي قلت ان البحر هو اللي كيقدم الاضافه، البحر صراحه هو نعمه من نعم ديال الله. انا كنهضر معكم اخوان والاخوات يعني، والصوت ديال المواج، الصوت ديال المواج هذا هو اللي كيعطي الخير للمدينه، هذا هو اللي كيعطي الرزق للمدينه. اما المسؤولين يعني اذا كنت غنجي نناقش، لانني كنت موظفا 12 سنه، ويعني تم الطرد ديالي عبد ربه يعرف يعني الكواليس ديال خصوصا ديال الجماعه الحضاريه ديال هذه، يعني يعرف الكثير يعني من الموظفين ومن الاطور. واصلا انا اطردت، وانا يعني حاليا لو كنت يعني بقيت موظف كنت غادي نكون يعني في ايشيل ديز لشلو 8، وكذلك كنتكلموا حتى على انه سلم 10 متصرف مساعد، يعني اطار دوله، لان في اخر ابى من ابى وكره من كره لكل من يحاول ان يسوق ان عبد ربه يعني ضرب فلان بالموس، عبد ربه يعني مشكل ديال البلطجه هذيك ما كايناش. يا عبد ربه يعني تربى في الحلال، لا علاقه بالمخدرات باش نكون واضحين، انا قريب على البحر، هذه قناعتي، لا علاقه بالمخدرات. وبالعكس انني كنتكلم عن المخدرات القويه. يعني تاريخيا اذا جيت المدينه ديال رينكون من هنا 30 سنه 40 سنه 50 سنه وحتى دابا، اجي دابا ومشي عند الضحايا ديال المخدر ديال الهيروين المدينه ديال رينكون، قل له من دافع على الشريحه ديال ضحايا ديال المخدر ديال الهيروين بالمنطقه، ومن طالب يعني بادخال الماده ديال الميثادون او يعني العلاج البديل للمخدر ديال الهيروين لمدينه المضياق، غادي يقول لك عبد ربه نبي بن عيسى وفاعل جمعوي محي الزاويه. عبد ربه يعني لا ينكر ان كان هناك يعني اناس يتدخلون يعني في هذه النقطه هذه، من بينهم فاعل جمعوي من حي الزاويه، صراحه قدم الكثير لهذه الشريحه هذه، ومن بينهم عبد ربه اللي كان عندي واحد المجموعه ديال الفيديوز دائما كنتكلم على المخدرات القويه، وملي كنقول لكم الفيديوز كننزلهم، وملي كنقول لكم التصاور كننزلهم، ملي كنقول لكم انني ضد المخدرات القويه، ضد المخدرات القويه فعلا وقولا، لان المخدرات القويه طريق الموت، طريق الضياع، وطريق الفقر، وطريق السجن. وكذلك اخوان الاخوات ان المخدرات القويه يعني الناس اللي كيتعاطوا لها خاصه التحقن يعني بالحقن، يمكن انهم يعني يمشيو اما للسل، اما للالتهاب الكبدي، واما لداء فقدان المناعه اللي هو الفياج. من داخل المدينه ديال ريكون يعني كنا كنديروا لقاءات وانشطه ورشات، لا في المسرح، لا في اوتيل دريم، عندي تصاور، عندي كل شيء موثق. ولكن في اخر المطاف ملي كنا كنناقشوا حنا هذا الشيء هذا وكننهضوا المخدرات، وكانت يعني الجاليه المغربيه المقيمه بالخارج تتفاعل بايجابيه مع هذا الموضوع، وخاصه مع المشكل اللي كان مثلا كان واحد مجموعه ديال ضحايا ديال المخدر الهيروين. نتكلم مثلا على السيد عبد الله الكاملي، يعني واحد الانسان اللي عنده الموهبه ديال الجيتار وديال الفن. يعني كنا كنديروا انشطه فنيه في دار الثقافه، يعني في المسرح، هذه
كان ناس يعني كيدعيو النضال، تجار ديال النضال، المرتزقه، الناس اللي معقدهم الاسم ديال النبي من عيسى واللي مازالين دابا يعني كيحاولوا انهم يشوفوا عبد ربه يعني اما انه يعني طايح، واما انه يعني استسلم، وانما ضايع، واما انه بلطجي، واما انه شمكار، واما انه مجرم. عبد ربه لست مجرما، لست بلطجيا، لست يعني كما يعني تحاولون، يعني كما تحاولون، لان انكم حتى الجاليه المغربيه كانت كتفعل ايجابيه وكانت كتعاون وكنديروا انشطه، يعني دخلتوا وسختوا يعني العمل الجمعوي، وسختوا كل شيء ودمرتوا كل شيء. في اخر المطاف بغينا ولا كرهنا الاخوان والاخوات، ملي كنتكلموا على الانسان عنده واحد مجموعه ديال التعاريف. من بين التعاريف الانسان يعني كنتكلم على الانسان السلبي. اذا رايت نهرا ملوثا او وردا مقطوفا او شجرا مقطوعا فاعلم ان الكائن المدمر مر من هنا. كاين انسان هو كائن مدمر، يعني انه ما كيدير خير، ما كيتفق عليه، يعني انه كيحاربك يعني مجانا. عمرك يعني عملتي له شي حاجه كيحاربك باش غير يبينك انك انت يعني بلطجي ولا انت مثلا مجرم. انا شخصيا عندي مشاكل، بينهم مشكل ديال الموس، ها البحر، ها الجماع، ها ربي. يعني انا كنآمن بالله، يعني دائما يعني كنقسم بالله، اقسم بالله العلي العظيم عمري هزيت الموس وضربت شي واحد في المغرب. انا ما كنضربش بالموس، انا عندي شواهد جامعيه. يعني الناس اللي كيبغيو يعني يسوقوا، الناس اللي كيبغيو يديروا، قلبوا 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 قلبوا. في اخر المطاف انا ما عندكم ما ديو مورايا. انا كندير السياسه من 1997، وكان الناس اللي علمتهم يكتبوا اسمهم، وكاين الناس اللي دخلتهم للسياسه، وكاين الناس اللي داروا الكاتكاتات واللي فرج عليهم الله ولكن عبد ربه ما خانش الوعد. قست في امانديز، قست في المخدرات ديال، في المناهضات ديال المخدرات، قست يعني في مجموعه ديال الملفات، ولكن ما بعتش الطرح، وما عمري غنبيعو، ما كنبيعش الطرح. وكنقولها دائما، عبد ربه لا يسقط، عبد ربه يموت. في اخر المطاف الله يجيبنا شي موتى على الشهاده. واحسن حاجه في الدنيا هو ان الانسان يكون مرتاح الضمير. وفي اخر المطاف دائما اقولها، اذا مات بنو ادم انقطع عمله الا لثلاث: صدقه جاريه، علم ينتفع به، او ولد صالح يدعو له. احنا الحمد لله ما سرقنا حتى واحد، ما دينا حتى واحد. بالعكس، ان البعض كيبغي يقول لي يعني انت مظلوم اعلاميا. انا ماشي مظلوم اعلاميا، انا اصلا ما خصنيش الشهره. نعطيكم انه كاين فيديو اللي وصل نص مليون مشاهده في اليوتيوب ديالي انايا، وتم استغلال ديال الاسم نبيل بن عيسى يعني بواحد مجموعه ديال المواقف من خارج المغرب ومن داخل المغرب، ويعني في اطار مونتاج، في اطار الحث، باش انهم اللي كنقول انايا دائما، عبد ربي نبيل بن عيسى لا تهمه طبيعه النظام الحاكم، ما يهمه ان يكون النظام الحاكم نظاما ديمقراطيا عادلا، كان ملكيا او جمهوريا. لان في اخر المطاف في العالم جمهوريات ديكتاتوريه وملكيات ديمقراطيه، والعكس بالعكس صحيح. يعني انا بالنسبه لي ما عنديش مشكل، ولكن اللي عندي مشكل وهو التعاقد الاجتماعي بين الحاكم والمحكوم، كيكون على واحد مجموعه ديال الاسس، من بينها المساواه والعدل وكذلك الحريه. من داخل المدينه ديال ريكون، ربي يحفظكم والله ينوركم، وبالشفاء العاجل لكل المرضى والمريضات. تحياتي، ربي يحفظكم.